توفيت الممثلة اليابانية كيرين كيكي التي عرفت في الخارج بفضل مشاركتها في أفلام لمواطنيها هيرو كازو كورايدا بعد صراع مع السرطان عن عمر نهزت الخامس والسبعين عاما واشتهرت كيكي واسمها الحقيقية كيكو اوشيدا بدورة جدة في عمال كثيرة بينها فيلم مسألة عائلية الحائز بجائزة الصحفة الذهبية من مهرجان كان السينمائي وشاركت أيضا في عمال أخرى من بينها شقيقتنا الصغيرة وبعد العاصفة